مشاهدينا الأعزاء، مساء الخير وأهلا بيكم في برنامجنا طبق قطايف. طبق قطايف، الرحلة الحلوة الجميلة اللي بتاخدنا للزمن ورا أيام رمضان، الذكريات، رمضان اللمة الحلوة، رمضان الصدق، رمضان الفوانيس، رمضان اللي كنا بنحس فيه بنستناه الشهر ده من السنة للسنة علشان المشاعر الدفى اللي احنا كنا بنحسها في أيام زمان. طبعا كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم علينا كلنا يا رب، ويجعله شهر الخير والبركة، ويجعل دايما بيوتكم مليانة زينة. النهاردة هتكون حلقة مميزة جدا علشان معانا ضيف مميز جدا. ضيف هو مطرب، فنان، نجم. طبعا صوته يعني غني عن التعريف. طبعا أحب أرحب بضيف النهاردة، النجم المطرب الفنان حمادة المنسي. أهلا بيك وكل سنة وانت طيب ورمضان كريم. اهلا وسهلا بحضرتك. والله انا طبعا اتشرفت بحضرتك جدا ومبسوط جدا بالحلقه معاكي النهارده وكل سنه وحضرتك طيبه وسنه سعيده عليك يا رب باذن الله. إن شاء الله سنة سعيدة علينا كلنا. اللهم امين. وعايزين احنا هنتكلم بقى بنشوفك على المسرح ورا المايك، بتغني وخلاص، والضحكة والغنى والطرب وكل حاجة، لكن ما حدش عارف الأسرار اللي ورا ده ايه. عايزين نعرف بقى عن حياتك الشخصية في رمضان، بالذات الحياة الرمضانية. عايزين ندخلها شوية، نشوف كل حاجة كنت بتعملها. فعايزين رمضان لو رجع بيك الزمن ورا، ايه اول حاجة كنت هتعملها؟ اكيد طبعا الصحبه والاهل واللمه هي دي رقم واحد طبعا في الحياه، يعني اللي احنا مفتقدينها دلوقتي. زي ايه؟ يعني كنا انا واصحابي مثلا بنبقى قاعدين بنقعد نلعب، مثلا بنسهر في الشارع مثلا بعد الفطار، نقعد لحد السحور مثلا نلعب ونهزر ونعمل مصايب كده واحنا صغيرين يعني. طبعا مفتقدها دلوقتي. زي مثلا اللمه الحلوه طبعا، الخال والعم والقرايب والصحبه. كان في لمه وكانت الدنيا زحمه زمان. دلوقتي كل واحد كده في حته مع نفسه غير الاول طبعا. طيب عايزين نعرف ايه العادة الرمضانية اللي انت من زمان ماشي عليها، ما تقدرش تغيرها، سواء كانت العادة دي عائلية او روحانية. والله العادة دي يعني يعني سلو عندنا وتقاليد وعادات زي ما بيقولوا، اللي احنا مثلا لينا يوم في الشهر او يومين العيلة كلها لازم بأكملها لازم تتلم زي زمان. دلوقتي اللي ماشي اللي احنا بنعمله لازم عماتي وخلاني وخالاتي واصحابي ونلم بعضنا كلنا كده ونفطر بقى يوم الجو سوا. الأسري ايوه العائلي طبعا، الدافي ده. ده طبعا ده لازم، ده كل سنة كل رمضان. كنت بتغني لهم بقى؟ احيانا بنقعد كده انا ايه بقى، واصحابي دندن بنغني لنا مثلا. حاجة كده من يعني كنت بقول لهم حاجات شعبي وكده طب يعني. يلا سمعنا وسمع زي المشاهدين. مثلا اغنيه رضا البحراوي مثلا. آه، دق الهوى دقا فتحت له الشقة، سألني قال خالي، انا قلت له لا، بعد اللي هناني انا حبي من تاني، بعد اللي هناني انا حبي من تاني، اظني مش لايقه. الله الله، جميلة جدا، حاجة تسلميلي يا رب، كده فوق تسلميلي يا رب، الوصف، رائعة ربنا جدا. يعزك يا رب، تسلميلي. طيب في التجمعات بقى اللي قلت لي عليها دي، العائلية والرمضانية بقى وكده والمصايب اللي كنت بتعملها، تقدر بقى تحكي لنا وتحكي للمشاهدين ايه موقف طريف كده حصل يعني؟ هو الصواريخ انت عارفاه والبوم اه بتاع زمان ده. ايوه. يعني مثلا كنت مثلا عامل مقلب في واحد صاحبي، احط الصاروخ في جيبه. اه معقولة؟ والله، يعني كده كان هزارنا والله. نقعد مثلا نرمي على بعضنا بالميه. اه ففي مره كنت بلعب انا وحد من اصدقائي يعني، فبرميه من الميه رميت على حد كبير، جت يعني كده صدفه يعني.
فطبعا ايه بقى، كان يوم ده ابويا عمل معايا السليم. عمل معاك الصح. اه يعني اليوم ده انا خدت علقه اه وطلع عيني اليوم ده. حرمت بقى. اه طبعا. كنت شقاوة كده. جدا، لا حمادة جدا، كنا شقاوة. بنقعد طبعا كنا بنقعد انا واصحابي كده بنعمل اي حاجه في اي حاجه. اه كنت على طول اروح مثلا لوالدي الدنيا مبهدله بقى. خبر. اه والله. طب ايه تاني؟ لازم مصيبه. احكي لنا حاجة تاني عشان شكلك حاجة بنلعب حكاوي. مثلا لعبه صلح، لعبه اه. صنم. مم. الحاجات دي يعني اللي هي الطريفه اللي كانت بتسلينا زمان يعني. طيب نتكلم شوية بقى عن الغنى والطرب. لو هتعمل يعني احنا عايزين نسمع حاجة كده رمضانية. حاجه رمضانيه. اه حاجة ايوه. كده أغاني رمضان. رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه، وبقاله زمان. غنوا قولوا شهر بطوله، غنوا قولوا أهلا رمضان، رمضان جانا، أهلا رمضان. قولوا معانا أهلا رمضان، رمضان جانا. الله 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 طبعا على أغنية الطرب الله. طبعا دي طبعا أغنية من من التراث طبعا بتاع. كلاسيكيات. اه طبعا أكيد. الاغاني رمضان اللي كلنا بنحبها طبعا. أكيد طبعا. طيب ما فكرتش يعني طب انا هسألك سؤال افتراضي. لو حبيت تعمل اغنية لرمضان مع مطرب او مطربة دويتو يعني، تختار مين وليه؟ أختار مين وليه؟ والله أنا بص عندي أصحاب كتيرة معايا في الفرقة. مم. أنا أصلا في فرقة نجوم مصرية اه بقيادة المايسترو مصطفى مهدي. فعندي أصدقاء كتير أصواتهم حلوة جدا يعني. فعندي ليل طبعا من الأصوات الجميلة. مم. ممكن عشان هي بتغني طربة كويس. عندي خلود، عندي كذا حد، انا مش عايز بس انسى حد عشان محدش يزعل مني. لا بفتكرهم عشان ما يعني يزعل. انا عندي طبعا يعني بنوجه اصحابي لهم التحية. كتار، اه وعندي برضو شباب برضو. طب وهتختار على اي يعني تسلم. ليه؟ عايز اعرف يعني يعني لو ممكن نعمل اخترت حاجة ليل او مثلا ليه؟ عشان هي لونها طربي اه وانا شعبي شوية. اه فاحنا ممكن ايه يعني نعمل حاجة كده ايه تتعوضوا يعني مثلا تكملوا بعض. هي ممكن تقول حاجة مثلا طربي، انا اقول معاها حاجة شعبي، يعني كده نعمل حاجة جديدة مم. خلافا خالص عن اللي شغال دلوقتي. مم. يعني مثلا اغنيه الشعبي في رمضان بتاعت حكيم، اللي هي بتاعت رمضان كريم فتح عليم 30 يوم فيها انا وسعاد، عادة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الأحسن كله عبادة. دي طبعا اه شعبي شوية. اه صح. عم منطلب مثلا رمضان جانا طربي ده شوية. طرب اه صح. فيعني ممكن فهمت. نعمل حاجة بين الاتنين. اه بتبقى بس فعلا حاجة جميلة جدا. ويعزك يا رب. طيب انت يعني بتحب رمضان يعني تقضيه في يعني شغل، روحانيات، خروجات، عبادات، نوم؟ يعني كل واحد كده بيبقى ليه لون في رمضان. في ناس نايمة طول النهار حصل. وفي ناس اللي بتشتغل انا طول منهم. النهار ويصحوا قبل المغرب. انت من النوع ده؟ انت بس مش قبل المغرب، يعني مثلا على على العصر العصر كده يعني بتسهر لبعد الفجر؟ احنا تقريبا يعني كلنا اصلي كده الفجر لازم واقرا شويه نسهر. قران، وبعد كده مثلا احنا على الساعه 6 تقريبا انام. كلنا بنسهر لحد بس الفجر وبعديها ننام ونصحى بقى. هو ده اللي دايم دلوقتي. المتعارف عليه. بس في ناس تانية طبعا الله يكون في عونها، طبعا الناس اللي هي اللي الشقيانه دي بيشتغلوا فبيبقى غصبان بيقوموا عنها الصبح بتقوم الصبح الساعه طبعا 6 والساعه ربنا 7. ربنا يعين طبعا ربنا كل الناس، يعينهم وربنا طبعا يوفق كل الناس يا رب. ويقويهم طبعا. انما انا يعني حبا في رمضان اللي هو ايه، الشغل الصبح ده نو، ممكن اشتغل بالليل. انت يعني فاهمه. بتحس في رمضان لما تشتغل بالليل افضل؟ افضل. انما بالنهار ممكن مثلا في ناس بتبقى متضايقه كتير طبعا، بالذات اه المدخنين دول اه بيبقى يعني مش السؤال ما جدا. حدش محدش يكلمني يتكلم معاهم سيبوني في حالي. دول بالذات يعني. اه فده طبعا افضل اصلا رمضان اللي هي ايه، ما ده تشتغلش. طيب تسمعني حاجة للأدب عشان توعدتني كده قبل ماشي. الحلقة، قلت لي هسمعك نسمعك حاجه الأدب. لقيت. اه مش بغرى شوي
وسنين عذابي معاك، صعبان عليك فراقي، صعبان عليا انساك، والأصعب كان قراري مهما النيران هاتيت انساك، وده اختياري والبعد الشيء اكيد، والاصعب كان قراري مهما النيران هاتيت انساك، وده اختياري والبعد الشيء اكيد، اسيب الشو يدمر قصة هوايا وهواك. الله، جميلة جدا جدا الله جدا، يعزك يا رب. يعني تسلمي مهما يا رب. قلت حاجة كده روعة. ربنا يبارك في اصلك يا رب. طيب تسلمي لي. دلوقتي المشاهدين منتظرين بقى تسمعهم كده حاجة على ذوقك كده، بس تكون بقى ايه، حاجة كده طرب، حاجة جميلة زي ما بتغني لنا انت، كل حاجة جميلة. اوكي، ربنا يعزك يا رب. تغني لنا هنسمعك ايه حاجه بقى؟ بقى، هوايا هواك الله، لعفاف جميلة، راضي. اختيار جميل طبعا انا جدا. بحبها جدا يعني طبعا، الأغنية دي في مين يعني. ما بيحبهاش؟ الله يعزك اتفضل يا اتفضل. فندم. هوايا هواك يا نسمة صيف رايحة تعدى على روحي وحبيبي، خدني يا هواك وياك رسالة وردي يمكن يراويك يا حبيبي. هوايا هواك يا نسمة صيف رايحة تعدى على روحي وحبيبي، خد له يا هوا وياك رسالة وردي يمكن يراويك يا حبيبي. وحشاني عينيك وخايفة عليك، وحشاني وخايفة عليك، خد لي يا هوا منديل يحوش الشمس وحر الشمس عن حبيبي اللي مسافر ده حبيبي. وقف يا وابور يا وابور الساعة 12 ياللي رايح لحبيبي، خدني يا وابور يا وابور اروح اطمن ساعة ما اوصل لحبيبي. وقف يا وابور يا وابور الساعة 12 ياللي رايح لحبيبي، خدني يا وابور يا وابور اروح اطمن ساعة ما اوصل لحبيبي. وصلني ليك واطمن عليك، وصلني ليك واطمن عليك، حاسب خدني معاك ان كنت مروح بدري هتوصل دغري ديار حبيبي اللي مسافر ده حبيبي. الله، طبعا عفاف راضي دي يعني استاذه. الله الله، ابدعت الله ابدعت يعزك يا يا رب. استاذ. تسلمي لي يا رب. ايه الجمال ربنا ده يخليك يا رب. بجد. الله يعزك يا الاغاني رب. الطربيه عندك حاجه بصراحه جميله جدا. النهارده انا عندي برد، اعمل ايه؟ طب انا غصب عني لا بقى. هو ده كده عندك برد، امال لو والله ما عندي عندكش؟ برد. الله يعزك يا رب. لا ملناش دعوه، ما تقعدش تسلمي تقول لي. عندنا لا ان برد، شاء الله باذن الله فاضل لنا اللي جاي بقى خير، ما تقولش هم اللي جاي. اللي جاي ان شاء الله باذن الله لا ان نكون شاء رايقين اكتر كده ان شاء الله باذن الله يا ان رب شاء العالمين. الله خير. طبق قطايف مع غادة غلاب على بيروت اليوم. وبكده أعزائي المشاهدين نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة من طبق قطايف، وخليكوا فاكرين دايما رمضان ما يحلاش من غير طبق قطايف. طبعا بحب أشكر النجم اللي كان معانا النهاردة، المطرب الفنان حمادة المنسي، بشكرك شكرا جزيلا. الله يعزك يا فندم. فعلا احنا استمتعنا جدا بحلقة النهاردة، تسلمي لي. وبشكرك جدا جدا ميرسي جدا يا على رب. وعد ان شاء الله لازم تجي لنا. انا خلاص الله يعز. اتعودت
لازم تبقى معانا وانا على نفس طول. الكلام برضو، انا يعني بص مبسوط جدا وسعيد جدا بطبق قطايف، لا وهناكل قطايف برضو ان شاء الله بعد ما نخلص بقى الحلقه ناكل لا قطايف برضو. لازم بالمكسرات. ان شاء الله عند عم عاطف بقى بتاع ايوه المكسرات. خلاص ان شاء الله احنا ان نخلص شاء الحلقه الله من باذن هنا الله. ونروح على قطايف من هنا. انا طبعا برحب بقول لحضرتك، يعني انا مبسوط جدا اشكرك. والله، وبشكر حضرتك جدا على يعني الاستضافه الجميله دي، وعايز اقول لك انا كأني قاعد في بيتي والله والله بجد، والله كأني قاعد في بيتي يعني مرتاح كده، وحضرتك يعني شخصيه جميله. وطبعا طبعا كل سنه وانت طيب ورمضان كريم، واشوفكم بالصحة في حلقه والسلامة. جايه من رمضانكم قطايف. وهسيبكم دلوقتي مع تسلمي لي يا رب. حماده هيغني لنا بقى، نختم كده باغنيه ميرسي جميله. جدا. طول عمري بخاف من الحب وسيرة الحب وظلم الحب لكل أصحابه، طول عمري بخاف من الحب وسيرة الحب وظلم الحب لكل أصحابه، وأعرف حكايات مليانة وأعرف حكايات مليانة ودموع وأنين، والعاشقين دابوا ما تابوا ما تابوا، طول عمري بقول لنا قد الشوق وليالي الشوق لنا قد الشوق هادوا في الحب وصبح وليل على بابه. الله. شكرا جزيلا. طبق قطايف مع غادة غلاب على بيروت اليوم.